أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن اعبدوني وأن اعبدوني وأن اعبدوني وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. هذا صراط مستقيم. هذا صراط مستقيم. هذا صراط مستقيم. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل ولقد أضل ولقد أضل ولقد أضل منكم جبلا كثيرا جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
ولو نشاء لطمسنا ولو نشاء لطمسنا ولو نشاء لطمسنا ولو نشاء لطمسنا على أعينهم على أعينهم على أعينهم على أعينهم فاستبقوا الصراط فاستبقوا الصراط فاستبقوا الصراط فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون فأنى يبصرون فأنى يبصرون فأنى يبصرون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم ولو نشاء لمسخناهم ولو نشاء لمسخناهم ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم على مكانتهم على مكانتهم على مكانتهم فما استطاعوا فما استطاعوا فما استطاعوا فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون مضيا ولا يرجعون مضيا ولا يرجعون مضيا ولا يرجعون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ومن نعمره ومن نعمره ننكسه ننكسه في الخلق في الخلق أفلا يعقلون أفلا يعقلون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما علمناه الشعر وما علمناه الشعر وما ينبغي له وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين إلا ذكر وقرآن مبين إلا ذكر وقرآن مبين إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا من كان حيا ويحق حيا ويحق
حيا ويحق القول على الكافرين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين صدق الله العظيم.